السلام عليكم ورحمة الله والصلاة والسلام على رسول الله. رمضان كريم وكل عام وأنتم بألف خير. إن شاء الله اليوم نقدم لكم la soupe بالخضر بطريقتي، كتجي لذيذة وزوينة وهائلة، والسر باش تجيكم تنتوما لذيذة، واخا ما ديروا فيها لا لحم لا دجاج لا حتى شي حاجة، كتجي هائلة. بالنسبة للخضر اللي عندنا الخيزو، البطاطا، الخس، عندنا ال poireau وكذلك البصلة. هادو هما المكونات اللي عندنا. نتوما الا بغيتو تزيدوا الجزر يمكن انكم تزيدوا، او لا اي خضرة يمكن انكم تضيفوها. هاد الخضر كاملة بطبيعة الحال من بعد ما كتغسل وكنضفوها وكل شيء، نديرها هكا في الطنجره، كنضيف لها شوية ديال الملحة، شوية ديال البزار، شوية ديال الثومه بودره، كنضيف morceau ديال الزبدة يكون بزايد، وعندنا شوية ديال الزيت. هاد العناصر ما كندير لها لا مال حتى شي حاجة. عندنا نار تكون مرتفعة يعني، وكنجهد يعني البوطه كتكون مرتفعة. كنوضع الخضرة ديالتي وكناخذ المعلقة ديال الخشب، كنبدا نحرك مزيان حتى كتذوب عندي الزبدة يعني، وديك الخضر كاملة كتلبس بالزبده. هذا هو السر ديالها باش كتجي ديك الشوربة اولا الصوبه كتجي لذيذة، هو انها ديك الخضرة كتلبس كاملة، كتلبس بالزبده يعني. هذيك الزبدة كنحس بها بانها كتذوب، ويعني هكا ونخلط مزيان، نخلط مزيان عاد باش كنضيف الماء. بالنسبة للماء الكافي اللي غادي يطيب لينا الخضر. صافي، من بعد ما كتسلق الخضرة كناخذ ال bras mixeur، نطحنها مزيان، وكنضيف ليها الكريمة ديال الطياب. واللي ما توفرتش ليها الكريمة ديال الطياب يمكن انها دير شوية ديال الحليب مع شوية ديال الفرماج، طحنهم مزيان عاد باش تضيفهم. صافي، وكنرجع يعني الشوربة ديالتي فوق العافية حتى كتغلى مزيان، وكنقدمها بالصحة والراحة. هذا هو السر ديالي باش كتجي الشوربة كتجي رائعة، كتجي لذيذة وما تشبعوش منها، واخا ما ديروا فيها لا اللحم لا ضامه لا حتى شي حاجة، كتجيكم رائعة وهائله. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش ب les likes وبالتعاليق المحفزه. كنرحب بكل الناس الجداد اللي انضموا للقناة، يتابوناو ويفعلوا الجرس باش يوصل كل جديد وكل مفيد. نهاركم مبروك وشهيه طيبة. الله يسر امورنا اموركم بالخير.